أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة، يا ربي يا ذا المنة، يا ربي. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولا. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولا. اصرف وابعد عني الذلة يا ذا المنة، يا ربي يا ذا المنة، يا ربي. أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة، يا ربي يا ذا المنة، يا ربي. يا لهنائي حين ألاقي في الجنة صحبي ورفاقي، فرحين بنعم الخلاق يا ذا المنة، يا ربي. وإذا مت إلهي اجعل لي في قبري نورا واغفر لي. وإذا مت إلهي اجعل لي في قبري نورا واغفر لي. واحشرني مع خير الرسل يا ذا المنة.